يا عيال يا عيال، منو رقى منو رقى؟ 14. السلام عليكم، اليوم جبت لكم مقطع جديد. اليوم جبت لكم اونو، معي ريفركس واوسمز. يا هلا وسهلا ومرحبا بالشباب الطيبين. هذا يلا ريال، العب العب العب. طيب انا انتظره. كيف العب؟ يلا كيف العب؟ كيف احطها؟ اتوقع تسحبها. ضغطت والله ما صار. اسحب يا ريفلكس. ما حطيت ثنتين زيادة؟ ايه هذه المفروض نمنعها. ساتر. بلعب بخليه ما يلعب. okay يلا العب ريان. ريفلكس سلم. يا ليل ما في فايده. العب ما يلعب. وش السالفة؟ الدستي بيزعل. خلينا نلعب عادي. يني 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 يني. والعب اختار لون. يا طيب هد اللعب. ليش اصفر؟ انت تحب اللون الاحمر يا اخوي، حط احمر. عشان ما عندك. مشكلة. لا تلعب سلم، لا تلعب. اوه صبر الارض. انا بادي مقطع. ايوه سكتكم. حلو. اوص يا ريفلكس اوص. ما عندي، خلني اسحب. ما عندي اسحب. حط امها. بيسحب ريفلكس 4. لا. اوه يكتب رقم. وله. هيه وش اللي؟ سحب ريال. سحب. ابلع. rest in peace يا عيال. انا قمطت ما يمديني نلعبها. وش السالفة؟ حرام ما تكمل. حرام يا دنيا مش كذا. والله انت تلعب ريفلكس. وانا ما قهر ما عندي لو ذاك. يا عيال ريفلكس باقي 3 بس. هد اللعب، لا تقرب عليها بس. قرب عليها. قرب عليها. يلا باقي 2. العب الدستي. يا ساتر تبديل اوراق. لا يقطع ام القوة. طب دقيقة 7. بدل هذا اي هذا. اي بدل مع البوت. تعال جيب اوراقك يا حبيبي. والله غش. جيب اوراق ريفركس. what ام 7 يبدل. والله توني ادري عنها. هاي الظاهر في الاعدادات يا عيال، نشيل ال game الجاي. والله جامدة يا اخي، والله انها جامدة. والله حلوة جديدة، اول مرة اشوفها ذي. صح انها تقهر وكذا بس يعني سلوم ما يلعب غير انت. ابد ما يسحب الا انا. لا يا شيخ. يا لب قلبي. الو ودي والله. هذا ما تجي. لا اسمع صوت. okay ليه يسحب 3؟ ليه؟ ايه لين يجيك له رقه اللون. يلا العب ريفلكس. طيب خذ. طيب بسحب. طيب بسحب. طيب بسحب. طيب بسحب خلاص. يا عيال ايش؟ يا الله يا ليل ما في فايده. اشوى. اوه 7. تعال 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 تعال. ما يدري اللعبة وبس. لا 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 ما تلعب يا سلوم، زعلان عليك انا. ما في فايده. هات اوراقي. هات اوراقي ريان. كم 7؟ holy moly. احب اسحب شباب. ريان بيسحب. لا يا اخي ما في ابد. سلوم ما يلعب غيرك يا شيخ. ابد ما يلعب الا انا. عشان تقول ما يسحب الا انا. لا ايش صار؟ يا الليل. العب العب يا ليل. معي على طول يلقى. انا اسحب 5. لا تكفون 7، تكفون الا 7. يا الليل تكفى. لا لا ايوه. الو صوت يقطع شباب. لا يا ريفركس. عليل. اوه اونو. تعال تعال غش. قلبي بسرعة شباب. 7 لا 7 لا. وش الصفر هذه؟ لا what وشو؟ صفر يبدل ابو خطوة واحدة بالدور. يلا والله لا بدل. لا جته جت ريفلكس الله ياخذكم. عارف شو اللون اللي معه؟ عارف ازرق. مقبوط. لا تكفى. اي شيء اصفر، اي شيء اصفر. يا يلا اونو. لا بالوز كذا ريفلكس. يا رب يلعب اصفر. لا يا زبال. انت قلت يا رب العب اصفر. لا ال bot ازرق قصدي، ال bot زبال. لا يا ريفلكس كريم. طب لعيونك ريفلكس، لعيونك. ايه خله يخلص. لا مو يا عيال يا عيال، من ورقة من ورقة. ولا 14. لا يا اخي يا الله والله مو على كيفي يا شيخ. يا الله 13 ورقة. تعال تعال. الشغلة يا شيخ. لا وش هذه تعطيها وضعية التعجب. ما يلعب غير ال bot. الله ياخذ ريفلكس. لا يفوز ال bot والله بحق لا يفوز. انا زعلان على ال bot. كفو والله وحش. ليه ذا اللون ليه؟ مالي دخل. ماني دخل. روح اسال. شوف كريه والله العظيم تاكل. كفو. استغفر الله. العب العب العب. وحش وربي وحش والله. اسطر من الاسطورة سلوم ما في. لا يا غ... اسطر من الاسطورة سلوم ما في. ابلع يا ريفركس. ابلع يا ريان. عاد معي حقة فوز، معي حقة فوز. العب. والله حرام. ابلع. لا يا زبال. بتجيك صبرة، بتجيك سبعة، صدقني بتجيك سبعة. ريال لا تفضح لا تفضح. بفضح اهلك. ما عندي مشكلة. لا يا عاتر مع اصفر. لا يعني وش بيحط لونه يعني؟ خلاص العب. اي اسحب. 18. حس يا سالم، حس يا سالم. يوه لا تكفى يا زبال يا كلب، كنت اوقف سلوم. لا تحط اصفر، لا تحط اصفر. ايه خلاص. ابلع ابلع. كلكم علي. طيب اي وش ذا؟ وش ذا؟ ما قلت اونو. لا تكفى. ايوه تعال يا سلوم تعال. لا ولا ما في فوز ريفلكس، ما في فوز. انا اعلمك انا اعلمك ما في فوز. ليه كذا؟ ليه ليه؟ معاه سبعات، معاه سبعات صدقني. انا اعلمك هذه ما تجي. يا لا لا بقعد اسحب الحين. لا يا عيال حركة السبعة مرة خايسة ترى. ابلع بس ابلع. عطني عطني. حياك. شكله معاه أربعة. لا ابغى ازرق. ايه ابلع ابلع بعد انت. دستي الزبال. اوبا اوف ريفلكس، تخيل يفوز. ريفلكس تعال جيب اوراقك. طيب كلك علي. سلوم بيوصل 20 الحين. اخيرا. لا يا اخي مو على كيفي تجي غصب على كل ذي الاوراق اللي معي، ما معي ستة. يا ساتر والله طول game يا شباب. والله يا اخي حركة سبعة يا اخي تقهر. ريفلكس قهر انك ما تفوز، قهر انك ما تفوز. ما راح اخذ حقتك، ما راح اخذ حقتك لان معها سبعة جوا ال bot، راح ياخذ حقتك بعد شوية. اما ليه تعطيه كذا لعانه؟ عشان ما شو اسمه، عشان ما ياخذ ورقك، فهمت؟ ال bot الحين معاه سبعة ترى بتبدل. ولا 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 تعوذ من الشيطان يا ولد. ضبطته وراح يعطيني اربعة الحيوان. يلا يلا رجعتك ريان عشان طقه. طب اقول لك شيء، رجعتك يلا. والله رجعتك بعد انا. كفو. طيب يلا بغير اللون. بغير. يلا يا هلال. ما بياخذ رقه الغبي، والله انه غبي. ما تفرق اصلا، ما تفرق. الا والله 16 6 ما يلعب سلوم بعد. مو مخلص اوراقك يا اخي. انا اعلمكم. انا اعلمكم. انقهرت يا شيخ، كل شيء يغيرون اللون. والله اني حبيب. صفر. اوه والله اني مفهي، والله اني مفهي. الا ريفلكس جاء ثلاث اوراق، الله ياخذ بليسه. اوه ياخذها ريفلكس. ال bot كذا مبرمج يا عيال انه ياخذ اصغر شيء على طول. ابلع ريفلكس. ليه؟ ايش عملت لك؟ وكلتني تبن تو. ابلع ريفلكس. ليه؟ لو السبعة مو موجودة والله انت ال game من اول. يا حبيبي ابلع. تلعبون حالكم انتم؟ تخيل بلك صدق الحين. okay okay okay. هلا 17. عطني اثنين تكفى، عطني اثنين تكفى. اعكس الدار يا وصل 20 يا عيال. اثنين تكفى، اثنين. يا. صفر. خذها. الله ياخذ ابليسك والله النازيه من ورقك ذا، ما ادري ورق اللي معي ذي. انا ورقي خايسة. الله يهديك صراحة والله خايسة. لا بيبلعني الحين. ليش؟ لا ريان يسحب. يلا ليه؟ ما دخل ريان والله ما سويت شيء. yep لاني كنت كلت اربع. يا اخي الله ياخذ ورق سلوم. طب رجع خلاص نفرق. يا ليل ورقي رجع كفو. يستاهل يا سلوم والله. والله شو يستاهل؟ اقطع شكلك ما سويت شيء، انا ما سحبتك اربع. سلوم لا تقولها لا تقولها اشوف كلك علي. بيبدل الحين. غبي غبي. لا والله زين امزح. فرق واحد. ما سلوم ما دام اوراق زينة. يا ليل اوراق زينة سلوم تعال. اي هات هات. اي كانت ورقي ما خليس. يلا يا عيال نبغى نسرع اللعب. والله العظيم ملينا ولكم ملينا. okay خذ سلوم. كيف اطفي اللعبة يا شباب؟ اقسم بالله خلاص ريفلكس لا توكلني يا اخوي، خليني اقلب الدور. لا قوة الا بالله. العب العب. يلا الحين وكله. والله ما يلعب الا انت. كفو والله ما يوكل ال bot غيري. ايوه هذا اللي ابغاه. لا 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 اشوى. خلاص على طول. لا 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 لا. يلا ها نغير لون عشان كريفلكس. غبي ذا. اشوى. okay والله ما يلعب الا ال bot. يا زبال خويك. افا قلب علينا يا ريفلكس. والله ما يلعب الا ال bot. خلك خيس يا سلوم. عادي يا خيس يا اخي، اعطونا الوان حلوة. ريال يبغى يفوز. والله مو على كيفي ريال، ما على الحين حطت. بدل بدل بيني وبينك. يلا توني مسويها انا خليه يفوز. يلا سلوم عشان يصور، عشان يصور، عشان يصور. اخر شيء من فايز، اعرف نفسي. هلا بالورق زبال. والله بجيح ريفلكس انا عندي 15. انا حبيب علاقة ذا اربع. يا شيخ ما يلعب غير سلوم يا شيخ. يا شيخ ما يسحب الا انا يا شيخ. يسحب اصلا. غير اللون. اعرف اوراقه والله، اعرفها اعرفها. حيوان. بفوز بفوز انا خلاص يا عيال. خلاص راح فزت تكفى. لا والله ياخذه مع نفس اوراقي. يا عيال بحق يفوز ال bot والله بحق. ترى احمر يا عيال. ابلع. ليه يا غبي؟ لا حيوان. يا عيال بفوز. غير غير والله ما ياخذ احمر، والله ما ياخذ. خل احمر، خل احمر. احمر اختار احمر. خله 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 ما عليك خله. شلون؟ ايه okay. ليه تبغى يفوز يعني خلص؟ لا لا كنت بسوي حركة بس خلاص. العب ريفلكس. كان بيسحب. ايه ليه الريفلكس؟ مين ورقة كويس؟ ال bot ال bot ال bot حلوة رائعة. ال bot ال bot بسرعة. تعال جيب ورق يا اخوي، ببدل بيني وبين ال bot عشان يصير ورقنا كويس. رجعها جيبها جيبها جيبها. اقول لك خل الورق، خذ ال bot خذ ال bot، بس انك ما تفهم. 2000 years later. ال bot يا غبي. ايش تبيني اسوي يعني؟ ما علي. وهنا طول ال game حبينا ننهيه. حتى اخضر، حتى اخضر. اخضر؟ يلا يعطيك العافية. جيب يا بوتا. كم اوراقك بسرعة؟ ثلاثة اخضر ازرق ازرق. اصبر، اخضر ازرق ازرق. اي لا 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 اخضر هذه، تخلص من الاخضر اخلص. يلا الحين ازرق ازرق. 4 2 بسرعة بسرعة بسرعة. والله طول game يا عيال. لا تكون 7 تكون نص ساعة ونلعب نص ساعة. ريفلكس الله يهديك. وش اسوي اصلا؟ ما يمديني العب الا هي. اسحب. ازرق ازرق ازرق. يعطيك العافية والله. خله لا تبلع لا تبلع. خله لا تلعب 7 ولا 0. خله لا تسوي شيء. اسحب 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 اسحب. 2 3. عندي توقيفه. لا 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 تاخذ لا تاخذ لا تاخذ. خذ ال bot خذ ال bot. bot bot انا بفوز سلوم bot. برجع لك العب ازرق برجع لك. okay okay بسرعة. يلا اونو اونو اونو. حط العب. طيب العب. عندي ازرق، تكفون لا تغيرون، تكفون لا تغيرون. طلع كم ازرق. اسحب. لا وش الرقم؟ وش الرقم؟ 1 1 1. ما عندي يا قعدنا 30 ساعة. شو اخر لون؟ شو؟ ازرق ازرق الحين. يا اخوي اسحب. خل واحد، خل واحد. خلي اي لون؟ اي لون؟ هذا ازرق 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 اي شيء. عندي اخضر، عندي اخضر. okay واحد واحد ما عندك مشكلة. يلا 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 يلا. صدى راسي، قطع ام الحالة يا عيال، طولنا قسم بالله طولنا. خلاص والله ما نلعب. والله ما نلعب. طيب يعطيك العافية جميع المشاهدة، وشكرا اذا استمتع، شكرا اذا وصلت لهذا الحد من المقطع. وقنوات الشباب بال description، واذا تبون ننزل اونو اكثر اكتبوا تحت الكومنتات، ونشوفكم على خير، سلام.